دائما مع الوصفات الجديدة والوصفات البنينه، اكيد الخفيفة وسريعة التحضير. هذه هي السردين ب la tomate. تقولي راه تاع العلب. اولا اذا عندك sauce tomate ديري sauce tomate تاع برا، sinon انا درتها في الدار. هاد la sauce تقدر ديريها les pizzas ديالك وكلش. هنا عندي حبه طماطم وشوية ديال الماء والقرن، حطيتهم يغلي في الماء ومن بعد نميكسيهم ونزيد هاد التوابل نكتبها لكم في الفيديو. عندي السردين ديالي بعد ما نقيتو نحيتو كامل هاد الشوك، وهاد la sauce ديالي راهي واجدة، راهي طايبه وحطيتها de côté بعد ما ميكسيتها. وعندي ثوم هكا قطعته قطع، عندي زيت. بعد ما سخنت هاد الزيت نحط السردين ديالي لمدة غير même pas دقيقه، ونزيد هذيك la sauce قيس باش يطيب فيه هذاك السردين. ما تزيدي ما تزيدي والو. هاي كيما قلت لكم هاد la sauce تقدري ديري بزاف اطباق. نزيد عليه ورقة ديال الرند، شوية ديال الملح، شوية ديال الزعتره والحار اذا تحبوا الحار، ولا شوية هريسه. المهم les épices نكتب لكم les épices تاع هذيك la sauce. تقدري ديري هذيك la sauce لكل les pizzas ديالك، لكل الاطباق ديالك، حتى يتجمل لي هذا السردين. راكم تشوفوه في طبق التقديم. المهم ما شاء الله.